ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. في فيديو النهارده هنتكلم عن مسكرة تحفة للرموش، في ظل ان كل الحلقات او الاجزاء اللي فاتت كنا بنتكلم عن المساكر الوحشه اللي مينفعش تستخدميها عشان هتوقع لك رموشك وي وي وي. فالنهارده هكلمكم عن مسكرة واحده بس هتخلي رموشك رهيبه وهتخلي رموشك في حته تانية خالص. فمش عايزه اطول عليكم، يلا بينا مع بعض نعرف ايه هي بسرعه. الماسكارا اللي هتكلم عنها النهارده دي عايزه اقول لكم انا جبتها بالصدفه، يعني انا كنت رايحه اشتري اصلا ماسكارا تانية فلقيتها، ولقيت الحد اللي واقف هناك ده بتقولي يعني ان هي كويسه وبتاع. عايزه اقول لكم ان مش كل الناس ممكن نثق فيها خالص، لان برضو نفس الشخص ده لما رحت اشتري ماسكارا المره التانية قالت لي على الماسكارا الوحشه اللي انا قلت لكم عليها في الحلقه اللي فاتت، هحط لكم لينك الفيديو فوق. برضه قالت لي ان هي تحفه وان مفيش حد قال لي عليها وحشه وان هي واو واو واو، وطلعت يعني حاجه ما يتكلمش عليها خالص. فما تاخديش كلمه من بياع الا لو انت واثقه فيه او انت عارفاه هو معرفه شخصيه، فبالنسبه لك كلامه مصدر ثقه. غير كده ما تاخديش كلام من اي بياع، لان البياع هيبقى عايز يبيع لك الاغلى واللي معلوش طلب عنده، لكن عمره ما يرشح لك الكويس الا لو هو شخص كويس. دي كانت نصيحة حدث سريع جدا بس لازم ناخد بالنا منها علشان ما نثقش في كلام اي حد. الماسكارا اللي هتكلم عنها النهارده دي هي ماسكارة روزبيري. روزبيري طبعا غنية عن التعريف، انا ما جربتهاش غير في الكحل بتاعها وده كان تحفة، وشكرت فيه في الفيديو بتاع انواع الكحل كلها اللي جربتها. وكانت بالنسبة لي اول مرة اجرب ماسكارا من عندهم كانت البينك دي، وعايزة اقول لكم حرفيا ماسكارا مفيش كلمة وحشة ممكن تتقال عليها في كل حاجة. سعر، كواليتي، بتدي ايه للرموش، خطيرة خطيرة خطيرة. مبدئيا ده شكلها، هي مكتوب عليها من هنا او ماي ايس وماسكرا عادي، ومكتوبة خدت بالي من ورا ان هي مكتوب عليها فوليوم وكده. فاول حاجه خالص هوريكم الفرشه بتاعتها من جوه، لان دي بتهمنا جدا في نوع الماسكارا ونعرف كويسه ولا لا. دي الرموش السنون بتاعت الماسكارا نفسها صغيره وحلوه، وهتاخد منكم هتاخد كل الرموش بتاعتنا، فمفيش ولا غلطة ممكن تتقال عليها كنوع من الفرشة او يعني السنون الفرشة بتاعتها. ده اول حاجة. تاني حاجة، ليه لازم لو انت كده عايزة ماسكارا رخيصة وحلوة وهتستخدميها وتدعيلي لازم تجيبي الماسكارا بتاعت روزبيري. طبعا انا مش بجبرك لازم دي اللي هو فرض انت لازم تجيبيها، لا انا برشح لك الحلو، زي ما بطلع اقول على ده وحش فما نستخدموش برضو لازم اطلع اقول على ده كويس وده لازم نستخدمه. مبدئيا لو انت عايزه تكثفي وتطولي ورموشك ما تقعش في نفس الوقت فلازم تستخدمي الماسكارا دي. بعد ما تستخدمي دي هتشوفي رموشك خطيره. عشان تستخدميها صح وتاخدي منها نتيجه كويسه، ابدأي اول حاجه خالص بعد ما تطلعيها تحطي على الرموش كلها، يعني تحطي طبقة على الرموش كلها، وبعد كده تبدأي تسحبي لفوق علشان تطولي. انت اديتي تكثيف وهنبدأ نخش على ستيب التطويل. فبعد ما تكثفي تبدأي تسحبي لفوق علشان تطولي، تسحبي لفوق علشان تطولي. اخطر حاجة هتشوفيها في الماسكارا دي ان هي مش هتوقع عليك رموشك، ان هي هتقعد في رموشك وقت كويس. لو انت يعني مش هتسيح، يعني هي ووتر بروف كويس، فهي مش هتسيح منك. وكمان لو عايزه تمسحيها هتتمسح معاكي بكل سهوله، وكمان مش هتوقع لك رموشك على عكس الكام نوع اللي اتكلمت عنهم اللي هو انت مجرد ما عملتيش اي حاجه رموشك كلها بتقع. فهي مش هتوقع لك رموشك خالص. وعايزه اقول لكم دي التانية او التالتة عندي ليها، فاللي هو انا جي استخدمتها وكتير كذا حد رشحت له عليها. حاجة كمان يا ست الكل، ان انت لو لقيتيها في اي مكان هاتيها بسرعة لانها ما بتتوفرش كتير، لانها لو نزلت في اي ستور بتخلص على طول من حلاوتها. انا كنت واقفة في مكان اروح اجيبها ببص جنبي لقيت اخر حد على الكاشير كانت واخدة 3 4 اللي هم فاضلين، فمفيش تاني خلاص. تعبت شوية على ما اعرف اجيب واحدة تانية ستوك تبقى عندي. فلو لقيتي، انا مش بقولك هاتي من الاول كميه، هاتي لك واحده جربيها، ولو شفتي النتيجه الكويسه منها وخلاص ارتحت لها تمام انزلي بسرعه هاتي الستوك وخلي عندك ستوك منها
علشان مش هتلاقيها كتير لانها حرفيا خطيرة. وعايزة اقول لكم كمان سعرها رخيص، سعرها طبعا بيتراوح من مكان للتاني، بس كلها بتلعب في رينج ال70-80 جنيه، مش هتلاقيها اغلى من كده خالص خالص خالص. بس خلي بالكم عشان في اماكن بتبيعها عالية، فهي اللي سعرها قليل هي العالية، بس هاتوها من مكان سعره كويس. وطبعا حابة اذكركم تذكار اخير، وده اخر للنداء لطيارة الدوحة، ان احنا مش عايزين ننسى الاشتراك في القناة وما نشوفش من بره لبره ونجري على طول من غير ما نعمل لايك ونعمل اشتراك في القناة. انا كده خلصت الفيديو، اشوفكم في فيديو تاني وجديد. ولو عايزين فيديو معين بيتكلم عن حاجة معينة ياريت تعرفوني، وانا مش هتأخر عنكم خالص. واشوفكم في فيديو تاني وجديد. باي باي.